अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद, बाद अल-इख्वा यब्दु अन्नहुम लम यस्मऊ हदीस अल-मुसलसल बिल-अव्वलिय्या फतलबु मिन्नी सिमा हाज़ा अल-हदीस व हुवा क़ौलु नबी अलैहि सलातु वस्सलाम अर्राहिमून यरहमुहुमुर रहमानु तबारक व तआला इरहमु मन फिल अर्द यरहमकुम मन फिस समा। हाज़ा हदीस मारूफुन फी कुतुबिल हदीस अल मुसलसल बिल अव्वलिय्या। माना मुसलसल बिल अव्वलिय्या अन्न अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न अल-आस यक़ूल अव्वल हदीस समिअतुहु मिन रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुवा हाज़ा वमिन हुना तसलसल हाज़ल हदीस इला यौमिना हाज़ा फ़इन्नी अयज़न समिअतु हाज़ल हदीस अव्वलन मिन शेखी कमा अंतुम समिअतुम मिन्नी फ़कमा अन्न शेखी अजाज़ ली अन अरवी हाज़ल हदीस बिहाज़ल सनद अल मज़कूर फ़ी हाज़िल वर्क़ा फ़कज़ालिक उजीज़ु लिमन युरीद अन यरवी अन्नी हाज़ल हदीस बिल-इस्नाद अल-मज़कूर फ़ी हाज़िही अल-वर्क़ा वबिल्लाहि तौफ़ीक़। समिअतुम शेख मन तलब हाज़ा अंत यल्ला शेख इक़रा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अम्मा बअदु फअल्लाहुम्मा इग़फिर लना व लिशैखिना व लिलहाज़िरीन व लिस्सामिईन व लिजमीइल मुस्लिमीन। क़ाल अल-हाफ़िज़ इमादुद्दीन इस्माईल इब्न कसीर रहिमहुल्लाहु तआला फ़ी किताबिहि इख़्तिसार उलूमिल हदीस वल-बुख़ारी अरजह लिअन्नहु इश्तरत फ़ी इख़राजिहि अल-हदीस फ़ी किताबिहि हाज़ा अन यकून अर्रावी क़द आसर शेख़हु व थबत इंदहु समाअहु मिन्हु वलम यश्तरित मुस्लिम الثاني बल اكتفى بمجرد المعاصرة। ومنها هنا ينفصل لك النزاع في ترجيح تصحيح البخاري على مسلم كما هو قول الجمهور خلافا لأبي علي النيسابوري شيخ الحاكم وطائفة من علماء المغرب. نعم، هناك خلاف بين الإمام البخاري رحمه الله وبين غيره من المحدثين في أصل شرط لصحة الحديث أن يكون الراوي والمروي عنه قد ثبت لقاؤهما ولو مرة واحدة في الحياة. فاشترط الإمام البخاري هذا الشرط، وبناء على هذا الشرط أخرج في صحيحه على رأيه كل حديث يخرجه البخاري في صحيحه فإن الراوي قد سمع هذا الحديث من المروي عنه أو لقيه ولو مرة واحدة. هذا رأي الإمام البخاري رحمه الله، وبناء على هذا الشرط رجح أهل العلم صحة البخاري على غير البخاري. أما الجمهور من كانوا قبل البخاري ومن جاء بعد البخاري فلم يشترطوا هذا الشرط لصحة الحديث، إنما قالوا يكفي أن يكون الراوي عاصر المروي عنه ولم يكن مدلسا، اسمه هذا الشرط، ولم يكن مدلسا. فإذا قال عن فكلمة عن هذه محمولة على السماع، كلمة عن محمولة على السماع بشرط ألا يكون الراوي مدلسا، ألا يكون الراوي مدلسا. وهذا الذي عليه جمهور أهل العلم قبل الإمام البخاري وبعد الإمام البخاري.
أنا ما أقول لتعذر ثبوت اللقاء، ولكن لا شك أن الإسناد إذا وصل إلى الأئمة في القرن الثالث فبينهم وبين النبي صلى الله عليه وسلم قد يكون 5 أو 6 وسائط، فمن المستحيل أن يأتي واحد في القرن الثالث ويثبت لقاء كل واحد عن المروي عنه. فلذلك لم يقبل جمهور أهل العلم هذا الشرط، بل قد يقال أيضا إن البخاري رحمه الله احتاط في إخراج الأحاديث الصحيحة في جامعه، فاشترط هذا الشرط للجامع فقط وليس للحديث الصحيح مطلقا. يعني هناك أحاديث يصححها الإمام البخاري في خارج الصحيح في خارج الجامع، ولم يشترط في خارج الجامع هذا الشرط، إنما مشى على رأي الجمهور، وهذا يظهر جليا لمن يطالع كتاب العلل الكبير للإمام الترمذي. فالإمام الترمذي كثيرا ما سأل الإمام البخاري عن الأسانيد، والإمام البخاري أحيانا يصحح وأحيانا يضعف، ويصحح أسانيد، بينما تجد في التاريخ الكبير ينص على أن فلانا لم يسمع من فلان، أن فلانا لم يسمع من فلان، ليس معناه بينهما انقطاع، لا، افهموا جيدا، ليس معناه بينهما انقطاع، معناه أنه لم يثبت لقاء، وإن كانت المعاصرة قد حصلت لهما، وهذا تكفي لصحة الحديث. عرفت النقطة هذا؟ يعني الإمام البخاري لما يقول في التاريخ الكبير إن فلانا لم يسمع من فلان، فليس معناه أنه ينفي السماع مطلقا أو المعاصرة مطلقا، لم يثبت لم يعرف أنه سمع منه، ولكن المعاصرة حاصلة. فلذلك أحاديث هؤلاء لما سأل عنها الترمذي صححه في العلل الكبير. إذن لا شك أن هذا الشرط الذي اشترط به الإمام البخاري في الجامع الصحيح، لا شك لو وجد أو طبق هذا الشرط على جميع أحاديث الصحيحة في صحيح البخاري لفاق على جميع كتب الحديث، وهذا مما لا شك فيه. ولذلك رجح أهل العلم جميعا صحة البخاري على غير البخاري، بخلاف أهل المغرب. أهل المغرب من شمال أفريقيا إنهم يفضلون صحيح مسلم على صحيح البخاري، لا لأجل الشرط هذا، بل لأجل تصنيف الكتاب. إن الإمام مسلم رحمه الله صنف كتابه تصنيفا سهلا المتناول، سهلا يعني يمكن لأي باحث أو أي عالم يتناول صحيح مسلم ويستخرج منه الحديث المطلوب في مضانه، بخلاف الإمام البخاري. فالإمام البخاري يقطع الحديث أو حديثا واحدا يورد في عدة أماكن، فمن الصعب جدا لمن لم يجمع أطراف البخاري أن يدعي بأن هذا في صحيح البخاري أو في غير صحيح البخاري. يعني قديما
كثيرا ما وقفنا على قول بعض أهل العلم قالوا هذا ليس في صحيح البخاري وهو موجود فيه، وكثيرا منهم نعم من نسى على أنه في صحيح البخاري وهو ليس في البخاري، لأن الأطراف لم تكن موجودة لدى جميع العلماء. هذا هو الفرق بين تصنيف أو طريقة تصنيف البخاري وتصنيف مسلم. فتصنيف البخاري يتطلب من العالم والطالب والباحث جهدا كبيرا للوقوف على الحديث، بخلاف تصنيف مسلم، فإن مسلما رحمه الله جمع كل حديث بجميع أسانيدها في موضع واحد، ولم يكرر إلا عددا قليلا من الأحاديث، وإلا فجميع أحاديث في صحيح البخاري صحيح مسلم تجده في موضع واحد من جميع الأسانيد التي كررها. هذه الأسانيد لو جمعت لفاق مسلم من حيث العدد عن البخاري، لأن البخاري يقال أن عدد أحاديثه فوق 9000 كما قال حافظ ابن حجر، بينما لو جمعت أسانيد مسلم لا تفوق ولا 12,000 تفوق، بس فرق بينهما أنه جمع في مكان واحد، والإمام بخاري فرق في جميع الكتاب. إذن هذه هي نعم هذا هو الموضوع الذي الآن تطرق إليه الشيخ، بأن البخاري اشترط في صحة الحديث اللقاء، بينما لم يشترط هذا الشرط مسلم ولا من كان قبل مسلم ولا من جاء بعد مسلم هذا الشرط. نعم. طيب الشيخ. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: ثم إن البخاري ومسلما لم يلتزما بإخراج جميع ما يحكم بصحته من الأحاديث، فإنهما قد صححا أحاديث ليست في كتابيهما، كما ينقل الترمذي وغيره عن البخاري تصحيح أحاديث ليست عنده بل في السنن وغيرها. نعم، هذه نقطة مهمة أيضا، بأن الشيخين الإمام البخاري والإمام مسلم رحمهم الله لم يلتزما بذكر جميع الأحاديث الصحيحة، بل سمى كتابيهما الجامع المسند المختصر، هكذا الجامع المسند المختصر. كلمة مختصر هذه موجودة في صحيح البخاري وموجودة أيضا في صحيح مسلم. ولكن الذي وقع في القرن الرابع قبل القرن الرابع أن بعض طلبة العلم أو بعض العلماء الذين لعل علمهم كان ناقصا، ما أدري والله أعلم، ادعوا بأن ما صح إلا ما في الصحيحين، ما صح من الأحاديث هو ما في الصحيحين، وما في غيرهما فليس بصحيح. هذا القول هو الذي جعل الإمام حاكم أبا عبد الله النيسابوري أن يتوجه إلى تأليف كتابه المستدرك على الصحيحين، لأنه سمي من بعض طلبة العلم أنهم قالوا لا صحيح إلا ما صح في الكتابين. قال كيف هذا؟ هناك أحاديث صحيحة كثيرة جدا في غير الصحيحين. ولكن الحاكم رحمه الله توجه إلى تأليف كتابه المستدرك بعد عمر ناهز 70 سنة تقريبا، وأراد أن يكمل هذا الكتاب بأسرع ممكن قبل الموت
فألف أو انتهى من تأليفه ولكن لم يتمكن من مراجعته، لم يتمكن من مراجعته، فراجع جزءا ونصف فقط من 4 أجزاء، لم يتمكن من مراجعة إلا جزءا ونصف ثم توفي رحمه الله. ماذا حصل؟ الذي حصل أن ما راجعه وجزء ونصف فيه أخطاء قليلة، أخطاء قليلة، وما بقي أن المراجعة فيها أخطاء من جميع الأنواع، ولا تسأل، بما فيها الأحاديث الموضوعة، بما فيها أيضا الأحاديث الموضوعة. نعم. فقول الإمام حاكم رحمه الله على شرط الشيخين هذا ليس هو في كل ما يقول على شرط الشيخين فعلا على شرط الشيخين، بل كثير منها ليس على شرط الشيخين ولا على شرط أحدهما ولا على شرط السنن، بل هي موضوعة. والإمام الذهبي رحمه الله هو متخصص في المستدرك، أخرج من المستدرك نحو 100 حديث موضوع، 100 حديث موضوع. أما تلخيصه فهو المطبوع الآن مع مستدرك، ويقال وافقه الذهبي وافقه الذهبي، فهذا الحكم فيه نظر، هذا الحكم فيه نظر. هل قوله خامين هل يراد به موافقة أو يراد به اختصار؟ لما يقول حاكم صحيح على شرط الشيخين ويأتي الذهبي فيقول خامين، هل يراد به اختصار من قول الحاكم أو يراد به الموافقة؟ العلماء مختلفون في هذا، فالذي ترجح لي بعد هذا عمر طويل، طبعا أنا أيضا كنت مع غيرهم، الذي ترجح لي بعد هذا عمر طويل أن هذا الكلام من الذهبي هو تلخيص محض لا حكم الموافقة، تلخيص لا حكم الموافقة. والدليل على هذا كيف يوافق الذهبي على شرط الشيخين وفي الإسناد رواة تكلم فيهم في الميزان، ومنهم من كذبه ومنهم من جرحه ومنهم من ضعفه ومنهم من قال ليس على شرط البخاري، فكيف يوافق في المستدرك ويناقض قوله في الميزان؟ لما تدبرت وفكرت وراجعت قلت والله هذه فرية على الذهبي، وهو إمام في هذا الفن، إمام في هذا الفن، فلا ينبغي، هذا رأي كرأي بعض الباحثين أيضا، فلا ينبغي أن نقول أنه وافقه الذهبي وأخطأ فيه، وافقه الذهبي ووهم فيه، وافقه الذهبي نعم وخالف أو تناقض بما في الميزان. بدلا من هذا نقول هذا تلخيص من الذهبي، يعني بدلا ما يقول صحيح على شرط الشيخين هذا السطر يكتب، بدلا من هذا يقول خامين، يعني خلاصة. نعم. في بعض الأماكن حسب الاستحضار، وهذا يحصل لكل واحد، يحصل هذا حسب الاستحضار، أحيانا يوقب الذهبي الحاكم فيقول لا، بل فلان ضعفوه، بل فلان كذبوه، بل فيه فلان جهلوه. هذا من باب الاستذكار أو استحضار، عرفت الشيء؟ من باب الاستحضار، ما هو باب الاستقصاء. يعني ليس معنى أنه يستقصي جميع الأسانيد هذه، لا،
يعني استحضر نعم هذا الرجل بأنه يعرف أنه ضعيف فعلق قال لا بل فيه فلان ضعيف. فهذا لا يناقض ما قلت، هذا لا يناقض ما قلت، لأن إذا قلنا موافقة الذهبي أنه وافق كل ما قال الحاكم ثم ترجع إلى الميزان وتجد بينهما خلاف، فمعنى هذا يعني نعوذ بالله نحن جعلنا الذهبي موضع الآن موضع النقد، وهو إمام في هذا الفن، إمام في الجرح والتعديل، يعني في كل مرة لما نجد فيه مخالفة نتهمه بالتناقض. إذن كما قلت هناك رأيان إخواني، أنا لا أصر على رأي، رأيان للعلماء، منهم من يقول هذه موافقة الذهبي ولا حرج أن نقول وافقه الذهبي وأخطأ فيه ووهم فيه وتناقض فيه. معنى إذا قلت موافقة معنى لابد تقول هذه الكلمات كلها، هذه الكلمات كلها تقولها. ورأي آخر ليست هذه موافقة إنما هي خلاصة، إنما هي خلاصة، مثل ما هو يختصر إسناد، يختصر الإسناد ليس من الحاكم إنما هو بعد واسطتين أو ثلاثة يختصر إسناد، كذلك يختصر حكم الحاكم. بس هذا الذي يقول. أما كم تزيد الأحاديث على الصحيحين، فهذا هو مدار الخلاف بين أهل العلم. منهم من يقول، أظن ابن صلاح يرى أنه ليس بكثير، ابن صلاح يرى أن ما زاد على الصحيحين من الأحاديث الصحيحة ليست بكثير. ومنهم من قال لا بل هو كثير، وهذا الذي أرى أن الذي زاد على الصحيحين، يعني الآن لو جمعت أنت أحاديث صحيحين نعم، فحسب الحميدي في الجمع بين الصحيحين 3600 يمكن تزيد عليه إلى 4000، يعني أحاديث صحيحين بين 3600 إلى 4000. ولكن الأحاديث الصحيحة إلى القرن الخامس يزيد عليه بضعفين تقريبا، ضعفين، يعني من 8000 إلى 10000 يزيد عليه على الشيخين من 8000 إلى 10000، فيكون مجموع الأحاديث الصحيحة في تقديري بين 14,000 إلى 15,000 حديث. عرفت النقطة يا شيخ؟ هذه هاي النقطة هذه. إيش النقطة في هذا زيادة على هذا؟ في يأتي كلام ابن صلاح رحمه الله أنه لا يرى تصحيح الأحاديث والتضعيفه في العصور المتأخرة، في العصور المتأخرة لا يرى هذا، مع أنه شيخ الحديث وهو مدرس الحديث في المدرسة النظامية، ولكنه لا يرى تصحيح الحديث وتضعيفه في العصور المتأخرة. طبعا ابن صلاح ابن كثير رحمه الله لا يوافق على هذا، بل لم يوافق على هذا القول أحد من العلماء لا قبل ابن صلاح ولا من جاء بعد ابن صلاح، لا قبل ابن صلاح ولا من جاء بعد ابن صلاح، بل كل من له أهلية في
التصحيح والتضعيف ومعرفة الحديث له أن يصحح ويضعف بناء على القواعد التي وضعها المحدثون ولا يخرج منها. أهم شيء هو أن لا يخرج من هذه القواعد، ولكن يجتهد في ضمن هذه القواعد، وما اختلفوا فيه يطبق، وما رجحوا رجح، وما خالفوا فيه نعم فيحاول التطبيق بين أقوالهم. هذا لمن له أهلية. أما لمن ليس له أهلية فطبعا لا نجيز له أن يشتغل في تصحيح وتضعيف. وهذا الذي نحن ابتلينا في عصرنا هذا في كثير من المخطوطات التي ظهرت محققة بأقلام غير معروفة في العلم. نعم، فمنها ما هو صحيح منها ما هو ضعيف، يعني يصحح ويضعف على مزاجه، يصحح ويضعف على مزاجه بدون الرجوع إلى القواعد المنضبطة الموضوعة لدى المحدثين. بل هناك جماعة أنا قرأت في صحف جماعة ظهرت في بعض البلدان وقصدهم تدوين الأحاديث من جديد، تدوين الأحاديث من جديد. وما معناه؟ يريدون أن يضعفوا كل حديث يخالف مزاجهم ويخالف كما قالوا المجتمع المدني، ويخالف كما قالوا نعم النظم الموجودة. فكل حديث ولو كان صحيحا يضعفوه، وكل حديث يوافق هواهم ولو كان ضعيفا يصححوه. وتناقلت الصحف الأوروبية هذا الخبر بنقل واسع، وقالت الآن جاء دور الإسلام الأوروبي. دور الإسلام إيش؟ الأوروبي على غرار نصرانية أوروبية، على غرار نصرانية أوروبية. إذن معنى هذا يا إخواننا ما نسمع لكل من يكتب كلمة أو حديثا أو حديثين لا نسمع له أن يشتغل في هذا العلم فيصحح ويضعف على مزاجه، لا، إنما هذا لمن تمكن ولمن أفنى عمره في هذا العلم الشريف، نعم، ملتزما بالقواعد التي وضعها المحدثون، فله أن يشتغل بهذا العلم. نعم، اقرأ شيخ، شوف ماذا يقول الشيخ. قال ابن الصلاح، شوف يقول. أحسن الله إليكم. نعم. قال رحمه الله: قال ابن الصلاح: فجميع ما في البخاري بالمكرر 7,000 حديث و275 حديثا، وبغير تكرار 4,000، وجميع ما في صحيح مسلم بلا تكرار نحو 4,000. نعم، هذا طبعا منذ ابن الصلاح إلى يومنا هذا إلى الآن علماء مشتغلون في عد الأحاديث الصحيحين، عد أحاديث الصحيحين. فالحافظ ابن حجر هو آخر من عد، فجعله كم على كم وجعله شيء 9,000 أظن، 9,082. وصحيح مسلم الآن حسب الترقيم فؤاد عبد الباقي 7,000 وكسور، وبدون تكرار 3,300. فؤاد عبد الباقي أيه هذا، يعني قريب من هذا. شوف أظنه هو كم، يعني أنا ما أعرف بالضبط الآن، ولكن هو كم يقول 3,33. هذا بدون تكرار.
بدون تكرار في صحيح مسلم، وبالتكرار فوق 7000. أليس هكذا؟ أي نعم. ولكن لما جمعت أنت بين البخاري ومسلم، فكتاب هذا الحميدي جمع بين الصحيحين، فطلع فقط 3600. 3600، لأن هذه في تكرار في هذا، تكرار في هذا، يعني لا يتجاوز عن 4000، لا يتجاوز عن 4000. نعم، بين المتفق عليه وبين انفرد كل واحد منهم، يعني بين ما اتفق وبين من انفرد حوالي 4000 تقريبا. نعم. طيب، تقدم الشيخ. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: وقد قال الحافظ أبو عبد الله محمد بن يعقوب بن الأخرم. طيب، الزيادات على الصحيحين، ماذا قال؟ اقرأ الزيادات على الصحيحين عندك؟ ما في؟ نعم. الكلمة هذه ما في عندك؟ زيادة المحقق. طيب، اقرأ. نعم. وقد قال حافظ. وقد قال الحافظ أبو عبد الله محمد بن يعقوب بن الأخرم: قل ما يفوت البخاري ومسلما من الأحاديث الصحيحة. أيوة، قل ما هذا الذي قلته، وهذا الكلام ليس صحيح بإطلاقه، بل فات الشيخين جمع كبير من الأحاديث الصحيحة، وطبعا هما لم يدعيا أصلا استيعاب، لم يدعيا الاستيعاب. فلذلك لما حضر مسلم أبا زرعة فعرف أحد الحاضرين بأن مسلما جمع 4000 حديث صحيح، فقال له أبو زرعة: ولمن تركت الباقي؟ شوف، ولمن تركت الباقي، يعني كأن فيه إشارة إلى لو جمعت كله، يعني هذه 4000 غير كافية، لو جمعت كلها كان أفضل. عرفت هذا؟ فمعنى هذا أنهما أصلا لم يلتزما بذكر جميع الأحاديث الصحيحة. والسبب في ذلك كما قلت أو ذكرت لكم مرة، كان من الصعب في عصرهم استقصاء جميع الأحاديث الصحيحة، لأنها كانت منتشرا في البلدان، ومن المعروف أنهم ما كانوا يذكرون حديثا في كتاب إلا بعد السماع من الشيخ أو من الرواة عنه، ولو كان معروفا بالصحة، ولو كانوا يعرفون أنه حديث صحيح، ولكن لم يسمعوا هذا لا من شيخ ولا من رواة عن الشيخ، فلم يسكوا. هذا واحد. ثانيا، أراد أن يؤلف كتابين مختصرين لما يحتاج إليه المسلم في كل يوم وليلة، يعني في كل يوم وليلة من الصباح إلى المساء، ماذا يحتاج إليه المسلم من العبادات ومن المعاملات ومن أحكام ومن الزواج والطلاق والمسائل الاجتماعية والاقتصادية، يعني ما يحتاج إليه مسلم يوميا. فهم حاول اختصار على هذه الأمور، يعني أمرين: أحدهما أنهم لم يذكر في كتابيهما إلا ما سمع من شيخ أو من الرواة عن الشيخ، وإن كان الحديث معروفا ومشهورا عندهم، كما بينت لكم في حديث مسلم هذا، نسيتم لما يقول: نبيت أنا أبي أسامة. شوفوا، مسلم كان يعرف أن هذا الحديث صحيح، ما كان يعرف هو
كان يعرف أن هذا الحديث صحيح، ولكنه لم يسمع هو من شيخه، فلذلك قال نبئت عن أبي أسامة، نبئت عن أبي أسامة، وأبو أسامة ليس هو من شيخه، إنما هو شيخ الشيخ. فلما لم يسمع هذا الحديث من الشيخ لم يذكر مسلم سنده المتصل، وكان يعلم أن حديث صحيح. عرفت النقطة شيخ؟ هذا دليل على أنهما كان يعرفان أن هناك أحاديث صحيحة، ولكنه لم يتيسر لهما السماع فترك. هذا واحد. ثانيا أنهما أراد الاختصار ما يحتاج إليه مسلم في كل يوم وليلة. هذا السبب. بهذين السببين نستطيع أنهما اختصرا كتابين. نعم شيخ. أحسن الله إليكم. نعم. قال رحمه الله: وقد ناقشه ابن الصلاح في ذلك، فإن الحاكم قد استدرك عليهما أحاديث كثيرة، وإن كان في بعضها مقال، إلا أنه يصفو له شيء كثير. أيوة. قلت ابن الصلاح الآن استدرك على من؟ على الأخرم، لما يقول قل ما فات بخاري مسلم من الأحاديث الصحيحة. ابن الصلاح نفسه استدرك على هذا، يقول لا، هذا الكلام ليس في موضوعه وليس صحيحا. والدليل عليه أن الحاكم رحمه الله استدرك على الشيخين، نعم، في مجلدات كبيرة، ويصف منه يقول شيء كثير ليس بالسيئات، شيء قليل. لو قلنا شيء قليل يكون أفضل من الكثير، يعني أقصى ما يمكن أن يأخذ من يسوى الصحيح من المستدرك هو ربع فقط، ربع. يعني عدد المستدرك كم شيء؟ 8000 وزيادة. أحاديث في مستدرك فوق 8000 وزيادة. فعلى رأي الذهبي وغيره لا يصف منه إلا الربع فقط، يعني 2000 والباقي فيه أخطاء بأنواعها. إيش الأخطاء؟ منها ما ليس على شرط البخاري ومسلم، ومنها ما هو في صحيح البخاري ومسلم، نعم، ومنها ما هو ضعيفا جدا، ومنها موضوع من جميع الأنواع. يعني لا يصف من المستدرك إلا ربع كما قال الذهبي رحمه الله. نعم. إذن ليس قولوا كثير، هذا يعني موقف، قولوا كثير هذا موقف. نعم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: قلت في هذا نظر، صح، فإنه يلزمهما بإخراج أحاديث لا تلزمهما بضعف رواتها عندهما أو لتعليلهما ذلك، والله أعلم. يعني لو قبلنا هذا القول كما قال ابن صلاح ليلزم، نعم، البخاري ومسلم إخراج هذه حديث ضعيفة أيضا. عرفت النقطة هذه الحديث اللي ذكرها الحاكم مستدرك على الصحيحين، لو قبلنا كما هو ليلزمهما إخراج هذه الحديث، مع أنهم التزم أن لا يخرج إلا ما صح. طيب هذا ليس بصحيح، هذه كلها معظم هذه الأحاديث اللي في المستدرك ليس بصحيح، فكيف تلزم البخاري مسلم بإخراج حديث هي ليست بصحيحة، مع أنهما نص لا يخرجان في كتابيهما إلا ما صح. وكل واحد يقول وتركت من الصحيح لطول الكتاب، هكذا، وتركت من الصحيح لطول الكتاب، حتى لا يطول الكتاب، هم نص على هذا. فلذلك لما تتبع إلزامات تتبع الإمام دارقطني وألزم إخراج البخاري هذا الحديث، قيل لا يا إمام لا تلزمهما بإخراج هذا الحديث، لأنه لم يلتزم الاستيعاب، فكيف تلزمهما؟ عرفتم هذه؟ الإمام دارقطني في كتابه إلزامات التتبع يعني ألزم الإمام بخاري ومسلمان أن يخرج هذا الحديث،
ليش؟ لأنه على شرطهما. فيجاب بأن الشيخين لم يلتزم أصلا إخراج جميع أحاديث الصحيحة. نعم، في نقطة ممكن، يعني بدلا أن يخرج الإمام البخاري هذا السند الذي هو دون السند الذي يذكره دارقطني، هذا ممكن أن يخرج هذا السند الذي هو ذكره دارقطني، هذا أولى من السند الذي ذكره البخاري، هذا ممكن. فهناك أسانيد ذكرها الإمام الدارقطني وهي أصح من الإسناد الذي ذكره مسلم أو بخاري. هذه من ناحية. والناحية الثانية كما قلت هناك خلاف بين الوقف والمرفوع، الوقف والرفع. فالإمام بخاري أخذ وإن كان سنده أدنى ما هو مرفوع، وترك ما هو أصح من هذا وموقوف. لماذا ترك؟ لأنك فيما بعد تقول مثل هذا لا يقال بالرأي، مثل هذا لا يقال بالرأي. فتفقه الإمام البخاري ورأى أن هذا الإسناد صحيح وليس بيصح، صحيح ولكن ليس بيصح، عرفت هذا؟ فاختار من أجل الفقه هذا الإسناد الصحيح دون الأصح. لماذا؟ لأنك لو اخترت الأصح لقلت بعد ذلك والحكم لمن رفع، لأن مثل هذا لا يقال بالرأي. فتفقه البخاري هذا الفقه وذكر الإسناد الذي هو دون الأصح. هذه النقاط موجودة في صحيح البخاري. يمكن لما نبدأ بقراءة صحيح البخاري نلقي عليكم بعض الدروس في صحيح البخاري. لا بد من معرفة منهج البخاري وطريق البخاري وإرادة البخاري هذه الأحاديث. نعم، فضل الشيخ. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: وقد خرجت كتب كثيرة على الصحيحين قد يوجد فيها زيادات مفيدة وأسانيد جيدة، كصحيح أبي عوانة وأبوي بكر الإسماعيلي والبرقاني وأبي نعيم الأصبهاني وغيرهم. نعم. وكتب أخر التزم أصحابها صحتها كابن خزيمة وابن حبان البستي، وهما خير من المستدرك بكثير وأنظف أسانيد ومتونا. وكذلك يوجد في مسند الإمام أحمد من الأسانيد والمتون شيء كثير مما يوازي كثيرا من أحاديث مسلم بل والبخاري أيضا، وليست عندهما ولا عند أحدهما، بل ولم يخرجه أحد من أصحاب الكتب الأربعة، وهم أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه. نعم. بهذا الكلام استدل الإمام ابن كثير بأن ما فات الشيخين الأحاديث كثيرة. عرفتم هذه النقطة هذه كلها؟ هذا الكلام كله يدل على كما قلت بأن الشيخين فاتهما الأحاديث الكثيرة، ولكن لا يرب بالضبط عددها، إنما هو تقديرا. لماذا؟ لأن هؤلاء الذين جاءوا بعدهم ألفوا كتبهم، منهم من ألف بالصحيح مثل ابن خزيمة وابن حبان، وذكر في كتابيهما ما ليس في صحيحين. وكذلك في مسند الإمام أحمد. نعم، مسند الإمام أحمد توجد أحاديث صحيحة سندا ومتنا، وقد يكون أصح من سند البخاري، وما ذلك فهذه الأحاديث لا توجد في الصحيحين. هذا دليل على أن ما فاتهما شيء كثير، وهو ليس عيب عليهما، إنما هو من باب ما اختاروا في هذا التأليف، وهو أن يكون الجامع المسند المختصر، سموه الجامع المسند المختصر. فلا يلزمان أن يخرج ما لم يخرج، بناء على هذا ليس عليهم أن يخرج ما لم يخرج، لأنهما سمى كتابيهما الجامع المسند المختصر.
أفنونا. وبالله التوفيق، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. نعم الشيخ. ولا هذا نسبي، كلام نسبي، كلام نسبي، وإلا فكما قلت الآن، وسوف ترون إن شاء الله إذا قرر الجامع الكامل، ترون في أحاديث ليس على شرطهما ولكن على شرط الصحيح، تجدون فيه أحاديث كثيرة. هذا بالنسبة، هذا نسبي، يعني قد يقال مثلا كما يقولون الأحاديث الصحيحة هي مظانها طبعا الصحيحان ومسند الإمام أحمد وسنن 4 مظانه، ولكن ليس معنى أنه ليس هنا وراء ذلك حديث صحيح، لا، فيه ما فات إلى القليل، أي يعني من الأحاديث الصحيحة ما فاتهم إلى القليل من مجموع 5. والله هذا كما قلت شيخ، هذا قد يكون نسبيا. في هذه الكتب تجد أحاديث صحيحة كثيرة، إن معظم هذه الكتب أحاديثه الصحيحة، ولكن ليس معنى ذلك أنه ليس وراء هذه الكتب من الأحاديث الصحيحة، لا، موجودة كثيرة، هذه كثيرة، هذه مو بقليلة، كثيرة. نعم، لأن الآن يا شيخ كما ذكرت لكم عدد متون أحاديث صحيحة يبلغ نحو 40 و50 ألف تقريبا، نحو 40 و5 بين 40 و50 ألف تقريبا. فإذا قلنا لم يصل منها إلى 5000 فمعنى 45 ألف هذه كلها ضعيفة، هذه متون كلها ضعيفة، ما هو مقبول هذا، ما هو معقول هذا، ما هو معقول هذا. نعم. لا، 600 ألف يقول، 600 ألف، لا 600 ألف يقول جماعته، هذا من 600 ألف. والمقصود به كمان تقول تكرار ودليل على هذا. شوف الآن عندكم أنتم تنسبون إلى أبي هريرة 5000 وكم حديث. طيب في بخاري، وهذا لما تجمع الآن بتكرار 1080 حديث في صحيح البخاري منسوب إلى أبي هريرة، ولكن هذا بتكرار. لو حذفت التكرار يكون النصف 400 و500 حديث. طيب هذا كله فات البخاري وغيره 5000 كله فاته، مش معقول هذا. اي نعم يا شيخ. لا متأخر هذا الشيخ، لا حميدي هذا الشيخ البخاري، هذا غير هذا، لا هذا في القرن الرابع، هذا متأخر، هذا إمام الحميدي الذي جمع بين الصحيحين، أي هذا الشيخ البخاري هذا. هذا يحتاج إلى تأكد، والله ما أعتقد أنه أدرك الزهري، لأنه هو من شيخ البخاري الحميدي هذا. والبخاري رحمه الله يصل إلى الزهري بواسطتين. الآن ما أعرف بالضبط الآن هل هو الشيخ ولا، لكن الحميدي اللي ذكرته الآن لكم هذا صاحب الجمع بين الصحيحين، هذا متأخر، هذا متأخر. نعم. هذا الشيخ حبيب الرحمن العاضل في مسند الحميدي، يعني يذكر مستدرك أو مسند حميدي. أيوة إيش يقول؟ حدثنا والله أعلم، أنا ما عندي معلومات عن هذا، لأن رأينا بعض الإخوة الله يهديهم أنهم أخرجوا مخطوطات قديمة وألصقوها بعبد الرزاق، وقالوا عبد الرزاق نعم المطبوع فيه أوراق مفقودة وجدناها وفيها مثل هذه الحديث.
المختلف فيها بين أهل العلم وبين الفقه بين الفقهاء، فلا أدري هذا يعني الشيخ حبيب الرحمن في أين جاء هذا. نعم جاء. ولا حتى الحافظ ابن حجر ما أراه ينقل موافقة الذهبي، ما يعني إلى الآن ما وقفت، ولكن لا أنفيه مطلقا، ولكن ما وقفت ولا أن ابن حجر مثلا لما ينقل من الحاكم وقال صحه الحاكم ما رأيت أنه يقول وافقه الذهبي. ما رأيت هذا. الآن كيف أحدد هذا؟ إلى ابن حجر لا أعرفه، إلى ابن حجر يعني آخر من هو معروف في خاتمة المحدثين والحفاظ ابن حجر مثلا. أنت تراجع فتح الباري وتجد عنده ينقل الأحاديث بالحكم الصحيح، يقول صح ابن خزيمة، صح ابن حبان، صح الحاكم، هكذا يقول. ولكن ما رأيت أنه قال وافقه الذهبي، ما رأيت هذا. ومن الذي من بعد ابن حجر من الذي استعمل هذا التعبير؟ ما يخطر في بالي الآن. السيوطي استعمل هذا؟ السيوطي أصلا ما عنده تخريج، ما عنده تخريج، عنده عزو فقط، عزو. عرفت ما يعني أول يعني أوسط تخريج هو من المتأخرين هو حافظ ابن حجر، هو المخرج. والذين جاءوا بعدهم مثلا السيوطي وغير السيوطي هؤلاء عندهم عزو، فلذلك السيوطي ما يعتبر هذا. الآن ما أعرف بالضبط يعني من الذي. نحن كلنا فعلنا هذا في البداية، كلنا يعني أنا لا ألوم غيري، أنا ألوم نفسي، أنا أول ألوم على نفسي. فنحن كلنا نقول هكذا وافق الذهبي وافق الذهبي، ولكن بعد التفكير طويل تبين لي أن هذا القول لا يصلح. يعني عفوا معنات هذا أنكم تراجعتم عن كل قول في كتبكم القديمة؟ أي نعم، تراجعتم عنه. يعني إذا تيسر لي تبع هذه الكتب القديمة أحذف هذا. وفي الجامع الكامل لا تجد هذا، الجامع الكامل الكتاب الأخير هذا ما تجد في هذا موافقة الذهبي، ما ليس في موافقة الذهبي، إنما في تعليق. نعم تعليق ذهبي، نعم تعقيب، إن كان في تعقيب هذا موجود. أما صح الحاكم وافق الذهبي ما في هذا. نعم إيش هو هذا الرأي؟ لا ما أثبته في المقدمة، ما أثبته الآن، إنما أثبت في التبع الثانية. في التبع الأولى لا، التبع الأولى مقدمة مختصرة، ولكن في التبع الثانية مقدمة تكون مفصلة وأثبت في هذا. نعم. طيب هو كان في أول عمر 20 سنة، يعني هل واحد 20 سنة مثلا يستطيع أن يوقب ويوافق ويخالف؟ فالغالب أنه اختصار. يعني إذا ثبت هذا بأن كان عمره 20 سنة فالغالب الراجح أنه اختصار، لا الموافقة. الموافقة يحتاج إلى علم كثير يا شيخ، الموافقة يحتاج إلى علم كثير. ثم كيف هو يوافق وفيه كل البلايا موجود في هذه الأسانيد؟ كيف يوافق هو وهو القائل أخرجت من المستدرك 100 حديث موضوع؟ طبعا هذا بعد هذا، ليس هو عند التعليق، بعد هذا يعني فيما بعد يشتغل في المستدرك وأخرج 100 حديث موضوع أفرده. نعم الذهبي قال هذا، هو هذا كما قلت، يعني هو يعلق أحيانا ما استحضر، يعني ليس قصده التعليق عليه، إنما ما استحضر علق، وإلا لخص. لماذا ما نقول هذا؟ إذا قلنا هذا سلمنا من كل هذه المشكلة. وما اتهمنا ذهبي الإمام الذي هو يعتبر إمام من أئمة هذا الفن، ما اتهمناه بالتناقض، ما اتهمناه بالوهم، ما اتهمناه بكذا وكذا وكذا. ليش؟ لأن كل العبارات هذه يمكن تستعملها في حالة المخالفة من الميزان، لكن تستعمل كل هذه العبارات.
تناقض ووهم وأخطأ. فهل الإمام الذهبي يعني وصل إلى هذه المرحلة نقول هذه الكلمات كلها؟ أنا أبرر، لا ما أريد. نعم، لا، قبل الإمام البخاري قال مسلم كلمة عن هذه بارك الله فيكم كانت تستعمل للاتصال، أصلا كانت تستعمل للاتصال، ما كانت تستعمل للانقطاع، إلا إن كان رجل مدلسا، فهذا الذي يحتاج إليه، يعني ينظر هل هو لقي هذا الرجل أو لم يلقى، هل سمع وما سمع. وإلا فقبل الإمام البخاري وبعد الإمام البخاري كلمة صيغ الأداء كما تعلمون، صيغ الأداء، نعم، حدثنا، أخبرنا، عن، قال، حتى قال لنا، يعني هذه كل صيغ الأداء. فعن هذه مثل أخبرنا، لا فرق بين أخبرنا وبين عن، بالاختصار هذا، يعني من الرواة من اختصروا. فلذلك في قضية التدليس أيضا يحتاج إلى الاحتياط. المدلس إذا عرفنا أنه لم يلقى فلانا فهذا خلاص، هذا منقطع، هذا ليس فيه إشكال. ولكن إذا عرفنا أنه عاصره ولقيه وسمع منه ثم قال عن، هل هذه كلمة عن من المدلس أو من الراوي عن المدلس؟ هذا عندي إشكال كبير في هذا. فلذلك اتخذت منهجا في هذا، وهو أن التدليس لا يعمل به إلا إذا تبين في الحديث أنه دلس فيه، والعلماء نصوا على هذا بأن هذا الحديث فلان لم يسمع من فلان إنما دلسه. والدليل على ما يقول الشيخ، عندك الآن مثلا سيرة ابن إسحاق، الجزء المطبوع الصغير، هذا الجزء المطبوع، لما ترجع لسيرة ابن إسحاق تجد هو يقول حدثني فلان، ولما ترجع إلى ابن هشام يقول عن، ابن هشام هذا يقول عن. فمعنى هذا صيغ الأداء فيها تصرف من الرواة، يحتاج إلى تدقيق، هل هذه الصيغة حصل فيها تصرف أو لا؟ هذا علم ثقيل جدا. فلذلك ما أتطرق الآن في قضية هذه، ولكن في الطبعة الثانية من الجامع الكامل تجد كلاما مفصلا في التدليس، متى يقبل ومتى لا يقبل. نعم. أحسن الله عليكم. شرط البخاري رحمه الله يقولون أنه ليس فقط هو من اشترط هذا، أن شيخه علي بن المدينة أيضا اشترط هذا. يقال يعني واحد اثنين ما هو مشكلة هذا، ولكن ليس الجمهور قالوا هكذا. وهل ثبت عن البخاري أنه اشترط هذا الشرط؟ أين ثبت ذلك الشرط عن البخاري؟ من أين؟ والله يبدو أنهم استخرجوه من التاريخ الكبير، في التاريخ الكبير كثير ما يقول فلان لم يسمع من فلان أو لم يلقى من فلان، وإسناده صحيح عندنا في الكتب موجود، إسناد صحيح هذا. ويبدو من هنا أن الإمام البخاري يشترط هذا الشرط، وهو شرط اللقاء. فلذلك ليس كل ما قال البخاري فلان لم يسمع من فلان صار منقطع. انتبه إلى النقطة هذه. حتى تجد من وافقوا على هذا، يعني أبو زرعة وأبو حاتم وابن مديني وغيرهم، إذا ما وافقوا على قول البخاري إن فلانا لم يلقى من فلان، إذا ما وجدت موافقة هؤلاء الأئمة
فليس معنى ذلك هذا انقطاع، هذا على شرطه أنه لم يجد نصا يقول سمعت عن فلان مثلا أو حدثني فلان، لم يجد هذا النص فقال هذا القول. بينما نص هذا الإسناد تجد في كتب الصحاح، كتب الصحاح بوجود المعاصر. فإذا قال الإمام البخاري في كتاب تاريخ الكبير إن فلانا لم يسمع من فلان فلا تبادر إلى تضعيف الحديث بأن فيه انقطاع حتى تدرس هذا الرجل بالدقة وتنظر إلى أقوال الآخرين من الأئمة ماذا قالوا فيه. وأما قول البخاري هذا يحمل على أنه لم يجد في الإسناد قوله حدثني وأخبرني أو سمعته بس، هذا معنى. يعني تحصل من هذا شيخنا أن شرطه استنباطا من غيره ليس نصا من عنده. لا، يمكن قد يكون على من شيخه، على مذهب شيخه، يعني هو أعجبه هذا الشرط وأحب أن يستعمل هذا الشرط. طيب الآن لما تراجعون أنتم بعض الأسانيد موجودة في صحيح البخاري وفيها عن، ليس فيها حدثنا وأخبرنا، أنا ما راجعت هذا، ولكن أنتم تراجعون مثلا 10 أسانيد، هل كل من قال فيه عن هل ثبت عند البخاري لقاؤهما؟ هل نفسه هو أن فلان سمع من فلان، أو نص أهل العلم بهذا النص بين فلان سمع من فلان؟ يعني لو راجعتم أنتم ب10 أسانيد من صحيح البخاري الذي فيه عن، ليس حدثنا ولا أخبرنا ولا سمعته، ثم تنظرون هذا الراوي والمروي عنه ما حالهما عند البخاري أولا في تاريخ كبير وعند غير البخاري أيضا، ماذا قالوا فيه؟ أما المزي فيقول روى عن فلان، هو يقول عن، يعني باعتبار أنه وجد هذا الإسناد فهو ينقل فقد روى، ثم بعد ذلك هو ينقل، بعد هذا ينقل قال فلان أنه لم يسمع، قال فلان سمع بعد هذا. شيخنا عفوا بس مسألة أخيرة، أنه ذكرتم أن البخاري رحمه الله يصحح أحاديث خارج الصحيح. أي نعم. وهو في التاريخ الكبير يقول فلان ما يسمع فلان. أي نعم. أليس هذا لمن تأمل أنه يجد أنه ينقض شرطه؟ لا ما ينقض، لا، يقال هذا الشرط للجامع فقط، ما ينقض، يعني صحة الحديث ويعترف الحديث الصحيح ويعترف بهذا التعريف الذي قيل، ولكنه احتاط في الجامع الصحيح فزاد هذا الشرط، هذا الشرط خاص للجامع، هذا الشرط خاص للجامع، وإلا فالبخاري على رأي الجمهور بأن عن محمولة على الاتصال. عرفت النقطة هذه؟ ما يريد أنه يقال لا، ما في تناقض. ما الدليل على أنه اختصاص البخاري بالكتابه؟ يعني لو طالب أحد يقول نحتاج الدليل على أن البخاري اشترط ذلك في صحيحه. نعم. ما يريد هذا شيخنا؟ والله هذا الذي الآن في مصطلح الحديث، ولكن كما قلت أنتم ادرسوا بعض الأسانيد، ادرسوا، وهل فعلا في نص من الأئمة من البخاري أولا مثلا ومن غير البخاري من أئمة الحديث، هل نص على أن فلانا لقي فلانا سمع فلانا، أو قالوا عن، يعني روى عنه فلان، روى عنه، كما في المزي الآن في طفة تهذيب الكمال يقول روى عن يقول عن، بس هكذا عن. ويمكن أن واحد مثلا يختار 10 أسانيد ويدرس هذا، كما درسنا نحن أن شيوخ البخاري كلهم عددهم فوق 300 تقريبا، كلهم من المصنفين أصحاب التصنيف، شيوخ البخاري كلهم يعني لهم مصنفات،
صغيرة أو كبيرة، ومن بعدهم شيخ شيخي أيضا إلى التابعي. نعم التابعي ما نقول فيه شيء، التابعي له شيء مكتوب وقد لا يكون له مكتوب، ولكن من شيخ البخاري إلى شيخ البخاري هذه كله من المصنفين. درسنا هذا بعض الأسانيد وأخرجنا منها هؤلاء الرواة شيوخهم فقال وجدنا كلهم مصنفين، وهذه التصنيفات كلها وصلت إلى البخاري مع شدة أو قوة حفظه. يقول كم حديث كنت سمعته في الشام وكتبته في بصرة، عرفتم هذا؟ إذن هو مكتوب عندهم، مكتوب ما كتب في الشام ولكن كتبه في بصرة باعتبار أنه كان قوي الذاكرة. ولما يشك عن الشيخ هل هو واهم هل هو يقول ها الشيخ فين أصلك فين أصلك، كان يطلب منه أصل. يعني لما شك أي شبهة أدنى شبهة من الشيخ فيطلب منه إيش الأصل. هذا معناه أنك لو رجعت إلى شيوخ البخاري لتجدهم كلهم من المصنفين. وهذا دليل على أن السنة لم تنقل شفاهة كما يقول هؤلاء القرآنيون الذين يدعون أنفسهم بقرآنيين ويشككون في السنة. قالوا كيف 3 قرون رويت هذه السنة كلها شفاعة، فكيف نؤمن أو كيف نأمن على إيش على صحته؟ هذا كلام ساقط ليس بصحيح. السنة ما رويت 3 قرون شفاعة، بل كانت كلها مدونة. بعد التابعين كلها صارت إيش مدونة، إلى أن وصلت هذه السنة مدونة إلى هؤلاء المصنفين. نعم، فإذا أرادوا أن ينقلوا من الكتاب نقلوا، إذا أرادوا أن يكتبوا بذاكرة كتبوا، كل واحد سيئات، كل واحد. إنما ما كانوا يسمون اسم الكتاب. مثلا معظم أحاديث المرفوعة من في الموطأ إمام مالك موجود في البخاري، ولكن لن تجد اسم الموطأ في البخاري، لن تجد اسم الموطأ في البخاري. وكذلك إمام مسلم مصنف ابن أبي شيبة، معظم أحاديث مصنف ابن أبي شيبة الصحيحة كله موجود في صحيح مسلم، في صحيح مسلم كله موجودة، ولكن لن تجد اسم الكتاب. هذه طريقة تصنيف. إذن هؤلاء في الحقيقة يعني يغرون الطلاب، يغرون الناس، عامة الناس، بين هذه الأحاديث كلها رويت إلى 3 قرون شفاعة، وكيف نعتمد عليها وكيف كيف كيف. هذا الكلام كله كلام ساقط يجب الرد عليهم، مو رد عليهم بالكلام، بالدليل، بالأدلة. والأدلة هي كما قلت يعني ما جاء القرن الثالث وإلا كانت هذه كلها مدونة في الكتب، كلها كانت مدونة في الكتب. نعم. كيف؟ لا، هو طريقتهم أنهم يسمعون الحديث من الشيخ سواء من الكتاب أو شفاعة، وينقلون هذا الحديث من الشيخ إلى كتابهم بدون ذكر المصنف، بدون ذكر الكتاب. خامي معنى تلخيص. نعم، تلخيص يعني لما يقول حاكم هذا حديث صحيح على شرط الشيخين، هذا سطر كامل أم لا؟ هذا حديث صحيح على شرط الشيخين. طيب أنت الآن تريد تلخيص كلمة هذه الجملة هذه كلها، فتقول بين قوسين خاميم، خلاص، هذا تلخيص معناه. لما تقول خاميم هذا تلخيص لكلام الحاكم هذا حديث صحيح على شرط الشيخين. شوف، ما كان عندهم أوراق الشيخ حتى يكتبوا كل كلامات، فكانوا يلخصون.
فلذلك أحيانا يقع لهم اختلاط حديث فلان بفلان، حديث فلان حديث زهري بحديث ابن مسيب. كيف يقع لهم اختلاط هذا الشيء؟ كيف يقع لهم؟ لقلة الأوراق، أوراق عندهم قليلة ليس مثل اليوم. فإذا أراد مثلا أحد أن يكتب مثلا حديث الزهري فيكتب في مثلا في رأس الورقة هنا هذا ما حدثني به الزهري عن أنس بن مالك، أول سند. عرفتم هذا؟ بعدين يدور ورقة هكذا، يدور شوف هكذا، ليس هكذا، هكذا يدور ورقة هكذا، يربطه بالحبل، بعدين يرميه في الغرفة، صح؟ يذهب إلى الآخر وفي ورقة أخرى هذا ما حدثنا به سيد بن المسيب، تمام؟ ويلف ورقة زي ما قلت هكذا ويربطه ويرميه في البيت. بعد 2 3 سنة لما يريد أن يحدث عن هذه الأحاديث، هذا رأس الصفحة هذه أكلته الأرض أكلته إيش؟ الأرض. الآن بقي الإسناد، بقيت ورقة كله بدون إسناد، ما في. الآن يأتي هو بالذاكرة، يأتي الآن يحدث بالذاكرة، عرفت؟ فبالذاكرة ماذا يحصل له؟ يختلط عليه حديث الزهري بسيد بن مسلم. فهمت نقطة شغال؟ هذا من قلة الوسائل، ما عندهم وسائل علمية مثل اليوم عندكم الآن. من قلة الوسائل ما كانوا يكتبون الكامل، مثل ما قلت الآن هذا حديث صحيح على شرط الشيخين. طيب يريد الذهبي الآن يلخص هذا الكلام كله، فماذا يقول؟ خاء ميم. إذا يقول صحيح على شرط البخاري ماذا يقول الذهبي؟ خاء. إذا قال صحيح على شرط مسلم ماذا يقول الذهبي؟ ميم. هذا معناه. عرفت النقطة هذه؟ تقريبا هكذا 100% تقريبا هكذا، يعني 100% تقريبا هكذا. يعني ما تجد مثلا يقول الحاكم صحيح على شرط الشيخين، نعم، والذهبي يقول خاء فقط أو ميم فقط، إلا نادرا إذا تبين له مثلا واستحضر أن هذا ليس على شرط، يعني هذا نادر هذا وإلا فهكذا تجد هكذا تجد. نعم. لا تفرد مطلق والنسبي، تفرد مطلق والنسبي يا شيخ هو أنت بنفسك تقرر، تقول هذا متفرد إلى فلان، ثم بعد ذلك روي تواترا، يعني قد يكون الصحابي، قد يكون التابعي، قد يكون تابعي، لا تقول إلى هنا تفرد وبعد ذلك تواتر، وهذا لا تجد إلا حديث قليل جدا من روى عنه صحابي واحد وتابعي واحد، يعني قليل جدا من تجد مثله، ما تجد مثله إلا ما ينص عليه، والغالب أن يكون ضعف، يعني غالب يكون فيه ضعف، يعني في آخر السند يعني بعد التابعي وأتباع التابعي الغالب يكون فيه ضعف، لأن الغرائب هذه ليست يعني مظانا للصحة. يعني كون الحديث روي 3 4 طبقات بإسناد واحد هذا في مظنة للخطأ. فلذلك لما يقول الترمذي هذا حديث غريب معناه ضعيف، معناه ضعيف أصلا، غريب معناه ضعيف، لأن 3 4 طبقات هذا الحديث روي هكذا ليس له متابع، هذا غير معقول، غير معقول هذا. فكل ما يقول الترمذي هذا حديث غريب معناه ضعيف، لأن لا بد فيه في الإسناد من هو يضعف، لا بد. طيب إخواني خلاص، وجزاكم الله خيرا، والله وصلى